سلام، ان شاء الله تكونوا بألف خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. رجعت لكم بالفيديو المنتظر، الفيديو الموعود، مشترياتي من موقع شيئين. المره هذه خصصت المشتريات انهم يكونوا كلهم فساتين، يعني اخترت تقريبا ما يقرب 20 فستان. صدقوني ما عديتهمش، اما تنكتب لكم في العنوان قداش بالضبط باش نشوفوهم مع بعضنا ونقول لكم شنو عجبني فيهم شنو ما عجبنيش. دونك اول فستان هو هذايا، كما تشوفوا فستان واسع حلو برشا. القماش بتاعه ثقيل وهكا القماش عاطي شويه على الجين، لونه مستخضر، نسموه هذايا الفيغ دو، عرفتوا الاخضر المائي. لونه ياسر حلو، خساره ما يظهرش في الفيديو كما يظهر في الحقيقه. نوعيه روب هذوما خارجه برشا السنه، حسيت خاطر خذيت نفس النوعيه من زارا، وصدقوني الكاليتي هذه احسن. اول مره يظهرني نجرب حاجه اللي تكون احسن برشا من زارا، على خاطر زارا حسيته اول حاجه يلم الغبره. شريت فستان نفسه بالضبط لونه اسود، واول لبسه لم لي برشا غبره، يعني كله تغبر ولا نكت. عرفتوا اللي كيلم البشيمه حاسيلو هذايا ياسر حلو. الخامه نتاعو كما قلت لكم ثقيله، فيه من هنا كما التفصيل الصغير هذايا لاستيك وياسر حلو. خساره خديت الال، حقني خديت يا ام يا اس، في نفس الستيل فقط اللون والكورل واليد تختلف، لكن نفس ذي الطبقات تاع الخياطه. خديت الفستان هذايا لونه اصفر متر، الالوان اللي نحبهم برشا ويخرج على الشعر الاسود خاصه. كيف عجبتني، حلوه برشا، مرتاحه برشا في لبستها، من الحاجه اللي تلبسوها وتنسوا روايحكم، تقعدوش تعصوا على روايحكم، يعني متفرهده خفيفه تحطوها تخرجوا، ما تستحقش برشا افور. نجموا زاده اذا كنت تحبوا تزيدوها تفصيل صغير تزيدوها حزام، يويتيها مش نورمال يخرج عليها الحزام، صحيح يقصرها شويه هي خاطر قصيره، فاذا كان زدتوها شويه بالحزام باش تزيد تقصر، اما لكن يجي عليها ياسر حلو. فوالا هي بالنسبه للفستان هذه واو حاجه ما شفتش اختها بالحق. ما نعرفش اذا كان خاطر شين ياخذ برشا الافكار من موديلات اخرين من ماركات اخرين، تلقوا برشا حاجات تلقوهم عند زارا دونك ينقلوا عليهم. اما هذه ما شفتش منه التصميم قبل في حتى ماركه، يمكن هزوه جست انا هي اللي ما نعرفش. ياسر حلو، تحسوها انيق، تحسوها هكا بوزي، دونك فيه تفاصيل اللي تجين هذوما ياسر حلوين. هذوما يتسكروا حتى تنجموا تلبسوه معناه محلول، والا تنجموا تسكروه لهنا، دونك لهنا يظهر هكا نتاعو مرأة غامضة اكثر. ياسر حلو. نجموا اذا كانت مثلا تلبسوا في الحجاب متدينين، نجموا تلبسوها على سروال، يجيو برشا هذوما نتاع متحجبات. فما حاجات فريمون كي نلبس فيهم ونقول حتى المتحجبات يخرجوا مزيانين برشا مع السراول. فيه زيادة التفاصيل هذوما باش يعلي شويه في الاكتاف، اللون نتاعو كيما لون الجين، يمكن يظهر زيادة غامق شويه في التصويره لهنا، هو افتح برشا كيما لون الجيم بالضبط في الحقيقه. والبوتونات يتسكروا تكتكات سهلين مهلين، يعني تك. القطعه اللي من بعد هي هذه، اوبس خليتها للداخل، تشبه حتى هي للقطعه الصفراء والزرقاء، فيها هنا تقسيمه القماش وتلبس مستاس، لكن فيها تغيير في التفاصيل اللي من فوق. دونك هنا عامله كي الاكتاف من هنا باش تعلي شويه في الاكتاف. ديما الاكتاف العاليين يضعفوا اكثر البدن، خاطر الاكتاف اوتوماتيكمون طايحين، كي انا نطيح كتفي هكا نظهر مترفسه اكثر. دونك ديما حاولوا اذا كان مثلا نتوما كتافكم هابطين شويه، ديما حاولوا تختاروا الحاجه اللي فيها تفصيل في الكتف، اللي يطلع في الكتف اكثر ويظهركم هكا اضعف. مش حتى اضعف، افخم، عرفتوا. ولعبوا شويه سبور باش تهز ظهركم، لازمني هذه نقولها نروح على خاطر ظهري شمال ويتقوس. حسنا نرجع موضوعنا لهنا. فيها بوتونات في اليدين، نجموا تلبسوها يد كامله والا تنجموا تجبدوها للنص كما نعمل انا. ما نحبش ديما نلبس اليد الكامله، نحس في النص تظهر احلى. وفوالا نجيو للقطعه هذيا، قطعه ياسر الورد نتاعها مزيان، انا عجبني. صحيح خذيت وحدين قطعات فيهم ورد صغير واخترت قطعات فيهم ورد كبير، لكن انا نخير الورد الكبير على الورد الصغير. نعرفش، تجرأت وحبيت ننوع في الستيل، ما عنديش ستيل معينه، نعرف
مانيش نورمال، لكن ما عنديش هيك اللي مثلا نلبس كان كلاسيكي، نلبس كان ستيلات اللي يتسموا. دونك انا ما عنديش اي حاجه تظهر لي مثلا في موديل مزيانه نبدا نحب نجربها على روحي ناخذها، يعني انا وعيني شنو احلى فيها. دونك هذه ياسر حلوه، ملبوسه كيف ياسر حلوه. الحاجه الباهيه فيها اللي هي طويله، دونك اللي يتقلق مرغوب القصير برشا خاطر فما مرغوب قصيره، هذه طويله وفيها تفصيل هذايا اللي تتربط لهنا، اليدين متاعها كيما اغلب حوايج الشين ديما تلقوا اليدين متاعهم مسكرين فيهم يا الاستيك يا بوطون. على ذاك القصير مثلا الروبه هذه ياسر قصيره، تظهر طويله ما تظهرش قصيره، ما نعرفش يمكن خاطر جاتني انا صغيره خذيت الطاي اله، الفساتين كلهم خذيتهم طاي ال، ما فماش في بالي طاي اصغر، ما حبيتش ناخذ نجازف، دونك انا نلبس ال هذوما الطاي نتاعي العادي معناها، دونك خذيتهم كلهم ال. بعد نتوما نظهركم يعني هي فيها التفصيل انه كيف الاكتاف نتاعها عاليين، اي حاجه كتافها عاليين انا ننقز عليها ديريكت. وملوطه فيها زاده التفصيل هذايا اللي هي دوبل، دونك مضاعف الشلتوته هذيا مش بيسموها القماش هذايا، باش تعمل كأنها عرفتوا شويه هكا تتهز شويه كأنها برانسيس. اما جتني قصيره خاطر جتني مكبوسه برشا من اللوطه، مش مكبوسه برشا ما قد لا حلوه مش خايبه، يمكن احلى كي تجي ما تحتها حتى شيء اللي يلبس القصير تجي حلوه معها بوتك طويل على الاخر يوصل للركبه، تجي برشا مزيانه. واللون متاعها موف ليلا ولا شنو يسموه. نقعدوا في الورد الصغير، جاب ربي قلت مانيش فان برشا بالورد الصغيره، خذيت قطعه اخرى كيف وردها صغير. امان يغروني كي نشوفهم على لابسينهم الموديل في الموقع يغروني، يلا غالب كها ونحب نجرب لين نلقى الستيل اللي يوجهني اكثر حاجه. هذه كيف طويله ماهيش قصيره، اللي يحب كما قلت لكم الحاجه الطويله. هذه في الالاستيك اللي من هنا، دونك صدرها كله الاستيك تلبس يعني حتى المقاس الحجم الكبير. وانا يعجبني زاده الفازه هذه متاع الكول، دونك تبدا مربعه مستوره وفي نفس الوقت محلها يعني كالحله هكا. وفعلا شنو فيها ديتاي واحد اخر، فيها لاستيك لهنا في النص ولاستيك في الطرف، يعني باش تعمل ووب شي يعجبك فيه شيين الكل تلقوا فيهم عفسات، يعني ديما يعملوا لك هكا ديتاي تفصيل اللي يعجب. القطعه هذه من افضل القطع اللي اخترتهم، يعني عجبتني برشا. دي نتصور روحي نلبسها ونعاود تشوفيني بيها برشا مرات، اي خاطر انا من النوعيه هذيك نتاع البنات اللي تنجم تكون الخزنه نتاعي معبيه على الاخر، وانا كي تعجبني حاجه نقعد لابستها حياتي كامله ما بدلهاش، كل خرجه اي مناسبه اي واحد نمشي لها ديريكت. دونك الفستان هذا عامل كيما الشميز اللي تجي فيها من هنا كي الخياطه تجي صغر في الطاي، خاصة اللي عندهم تاي كيفي، مش يمكن اللي تايهم كبير شوية مش باش تخرج عليهم برشا، لكن اللي عندهم التاي هذيا الخصر، دونك تحزق الخصر تعمل ياسر فورمة مزيانة للبدن، وياسر حلوة طويلة شوية لكن فيها الفتحات على جنب وفتحة في الوسط، هذه ما فماش بوطون لهنا. وفيها زاده تسكيره في اليد، نجموا تلبسوها يد كامله ولا كيف طلعوا شويه في اليد. من هنا فيها الكول كيما كول اي شميز ومزيانه برشا، مكتوبه بيوتيفول بالحق بيوتيفول. الفستان هذايا الورده نتاعو مزيانه برشا حلوه، هذايا القماش مستعملينه في برشا فساتين في برشا لبسات، حتى في دي كومبينيزون، دونك حسيت كي يشرو قماش يعملوا به برشا موديلات. حلو برشا القماش هذايا، حتى اذا كان ما عجبكمش مثلا الموديل هذايا تنجموا تشوفوه في موديل واحد اخر. عجبني القماش مخليه هكا تحسوه شويه على ساتان لكن ماهوش شايني برشا. والفستان هذايا بالتحديد شويه جات الفتحه نتاعو مفتوحه برشا، فتحه مفتوحه برشا فوالا، وقصير هذاك هو شنو مشكلته. معرفش يعني ريتو كي تقعدوا واقفين بيه سافا، اما كي تتحركوا بيه تطبسوا بيه يقولوا شويه خطر. ومن هناك العاده الاستيك اللي مستانسين بيه مع شيء شنو ما فيه حتى تفصيل واحد اخر. بالنسبه للفتحه هذه تنجموا تحلوها تزيدوا تفتحوا كاينها هي ناقصه معناها، والا تنجموا تسكروها. انا بالنسبه لي حقهم زيدوا طلعوا فيها شويه. هذه زيد حلو، هذه شويه شفاف
مش برشا، ما تنجموا اذا تلبسوا تحته حاجه سوداء تنجموا تشوفوا. يظهر لي باش نبدل نلبس تحته في عود كولون اسود، نلبس تحته كولون ابيض، نتصور زاد يعطي حاجه حلوه. تعرفوا توا ما عادش كان الكولون الاسود خارج، ولا حتى تنجموا تاخذوا كولونات الوان اخرين تلبسوهم، يلا تتفننوا تلبسوا برشا الوان و فوالا. الزينه نتاعو ياسر حلوه، البيج نتاعو بارد هافت، وفيه التفاصيل هذوما، فيه اللوطه زاد تفاصيل هكا كيما الشاتوتات. اما انا الحاجه اللي ما نحبهاش هي الخياطه اللي تكون ظاهره، يعني كي يعملوا يخيطوا لهنا يخلوا الخيوط ظاهرين. تعرفوا حتى الفينيسيون تاع شيين يعني اكيد باش تلقوا هكا خيوط تاع يعني عادي بالنسبه للسوق، ما كمش تشروا في ماركه ياسر كبيره، كلهم صنع في الصين. نخيل انه يعملوا العطفه، عرفتوا يخبوها الخياطه ويعملوها ما تتشافش. ماهوش حاجه ياسر باش يركزوا فيها العباد، باش يقعدوا يلوجوا على خياطتكم وين بالضبط مقلوبه ولا مش مقلوبه. انا هكاك نبدا نلوج نبربش لبسيت بيت. القطعه هذه زاد ياسر اوريجينال. تعرفوا اللي الباس هذايا نتاع كيما نقولوا المدرسه وكل، ولا خارج برشا سنين خاصه بعد ما خرج مسلسل اليت، ما عرفتش كان تفرجت عليه ولا في نتفليكس. دونك خرجوا برشا اللباس نتاع نقولوا لي كوليي ولا شنو يسموه ستيل هذاك. عرفتوا الفيست والجوب نتاع الامريكان كي يلبسوا كي يمشوا يقراو كل اليونيفورم نتاعهم. دونك هي كيف تحسسنا وتقوش عليها، حسيتها تقوش عليها انا شخصيه في مسلسل الاليت. دونك ياسر مزيانه ياسر حلوه، فيها التفاصيل هذيا ملوطه، فيها زيادة تفاصيل نتاع الركبه هذيا، يمكن هذيا اكثر يحسسكم باليونيفورم نتاع القرايه. ومن هنا اليدين يهبطوا كيما هكا، اليدين قماش شميز وفيهم كالعاده الالاستيك. وهذايا في ستيل واحد اخر المنقط، ما نعرفش اذا كان المنقط مازال خارج السنه ولا لا. صدقوني اذا كان تحكوا على الموضه ما تحكوش معايا، راني ما نفهمش في الموضه. نعرف الحاجه الوحيده اللي موضه الشتاء نتاع السنه هي الكوير. هو مش كوير بالحق يعني، خاطر كي تعديت الزهراء لقيتهم في الفيترين الكل جلد. دونك انا متاكده مادام الزهراء عامله الكل جلد معناها الجلد خارج السنه. علاش ما نشريش الجلد؟ على خاطر الجلد نحس فيه مشكله انه كي تغسل يتكمش، وكي يتكمش ما نعرفش نحدده. انا شخصيا ما نعرفش نحدده، يعني اكيد مش باش نلبس جلد مكمش. وبلوس ما يعجبنيش برشا في روحي، يعني نحس شويتيني برشا. يمكن ما جيتش القطعه المناسبه، اما ما جربتش، ما نعرفش. يمكن نبدل رايي، انا واحده من الناس في اللباس ديما نبدل رايي، ما عنديش راي محايد. دونك المنقط انا بالنسبه لي حاجه ديما تقعد، يعني كلاسيكيه من قبل الناس قبل يلبسوا فيه هو وهذاك كما وريت لكم النوار الصغير، حاجه ديما تقعد ما تختفيش من موضه حتى عام. ملوطه فيها التفصيل هذايا. دونك بربي شنو تسموها هذايا كيكا تمويجه باش ما نسميه تمويجه، لقيت الاسم المناسب. ومن هنا فيها دونك كيف الاستيك في التاي و الاستيك في اليد. زيد القطعه هذيا مش مقتنعه بها برشا، منعرفش، يمكن من نوعيه القماش، يمكن من نوعيه الرسمه، منعرفش، يمكن تكون حلوه. انا مانيش مقتنعه بها، انا والاحساس ما نعرفش نفسر. اذا كان حاجه ما عجبتنيش، احساسي اللي ما عجبتنيش نعرفش علاش. كيف حتى هي فيها الخياطه هذه اللي ما نحبهاش، مي بون سي ان بتي ديتاي كنت نجم نعديه اذا كان المنظر الجملي نتاعها مزيان. تسمعوا في غاليه يلعب راهو مع بو. نتعداو للقطعه هذه. بون فستان هذايا ما عرفتش روحي اذا كان حبيته ولا اذا كان ما حبيتوش. لوف هيت ستوري، عرفتوا يعني هو يمشي قصير من قدام وطويل من تالي، هذا متفاهمين فيه. شنو اللي مش متفاهمين فيه؟ اني انا كي نلبس هذايا مع كولون كي يظهر طويل من تالي يظهر ماهوش مزيان مع كولون، عرفتوا لازم تلبسوه من تحته حتى شيء. كان باش نلبسو ما تحته حتى شيء ما نجمش نلبسو، خاطر بالنسبه لي ياسر قصير. انا ما نلبسش القصير هكا على اللحم، نلبسو اللهم على كولون. ما نجمش نلبس هذا الكولون اللي يكون شفاف برشا. دونك حسيت على كولون ما جاش حلو، اما الموديل عجبني كموديل. وبري نجم نبدل رايي كما قلت لكم مانيش عارفه روحي حبيته ولا ما حبيتوش. لهنا كيف فيه
خيوط يتعملوا قربيطه، وفي اليدين كالعاده فما الاستيك يسكر اليدين. ما تضحكوش عليا، خذيت زوز فيهم الموتيف هذايا الوردة الحمراء، واحدة وردة وردية واحدة وردة حمراء. مش عويدي ناخذ هكا فستان اسود معاه فيه ورد احمر، عجبني في الموديل واللبسة هي كيفاش منسقتها عجبتني، دونك حبيت نجرب. دونك خذيت زوز فساتين، ما نعرفش يمكن مع تنسيقة لبسة مزيانة، يعني مثلا جاكيت كما قلت لكم جلد معاهم بوتس هكا مزيانين، يظهر ياسر حلو، كل شيء يبدا في الاسود وكل تظهر تنسيقه ياسر حلوه. مازلت ما جربتهاش، لبستها وحدها ما عجبتنيش برشا، ما نخبيش عليكم. من بعد خذيت الفستان هذايا من الالوان اللي نحبهم، من الالوان الهاديه الرايضه نوتر، تنجموا تلبسوها على برشا حاجات. في كيف من هنا في الفتحه تتسكر، تنجموا تحلوها تزيدوا تفتحوها اذا كان ماهيش مفتوحه بما فيها الكفايه، وتنجموا تسكروها اذا كان تحبوا مسكر اكثر. قصيره شويه الحقيقه، مشكلتهم هذوما القصار حلوين، هما قصار راهم مزيانين اوكي متفاهمين، لكن كي تتحركوا بهم تحركوا بهم كما الاخرى بالضبط، يعني لازمكم تعصوا على روحكم، تحركوش برشا، تاخذوش برشا راحتكم. اخر قطعه هي كما هكا، تظهر لكم نمري اما هي ماهيش نمري، راهو تظهر تقولش عليها الواحد متاع النمر. مزيانه باهيه. امي ما عجبتهاش برشا كي لبستها قدام امي، قالت لي ماهيش ياسر طياره، ممكن خاطر انا كثروا عليا ما عادش نعدل شكون الباهي شكون الخايب. انا عجبتني، ما نعرفش علاش، اش قولكم انتم؟ عطيوني رايكم. فيها التفصيل هذايا كيف في اليدين، نتصور هكا متاع خدمه تجي ياسر حلوه، كيف تعملوا لها تنسيقه مزيانه تزيد تضخمها. فيها الدونتيل هذايا في الكول في الرقبه، هو ولا وكهو هذه شنو خديت. وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. بالطبيعه ديما نخلي لكم الكود نتاع شيئين اذا كان تحبوا تخفيض. الكود انا خديته من اول السنه كي تعاونت معهم في اول السنه، ويقعد صالح لاخر ديسمبر، دونك تنجموا تستعملوه. ميم سي هذا الفيديو ماهوش تعاون، ما في حتى ما ربيح راهو بالنسبه لي انا، هو فقط يزيدكم ينقص لكم اقل من 15%، دونك ينحيلكم 15%. نقولوا مثلا فما تخفيض نتاع 50%، هو يزيد ينحيلكم 15%. وتعرفوا فما البلاك فرايداي في نوفمبر، فما ال11 زاده، فما برشا تخفيضات في الشهر هذا، دونك بروفيتي اذا كان تحبوا تشروا حاجه حتى حاجه باش تخبوها على الصيف، دونك اشروا في الشهر هذا، خاطر اكبر تخفيض يصير في الشهر هذا في موقع شيئين. وفوالا هذا بالنسبه للفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. استنوني في فيديوهات واحده اخرى، خاطر باش نجرب برشا حاجات من شيئين وحاجات اول مره نجربها. دونك فوالا نشوفكم في الفيديوهات الجايه. باي باي، بوسكم برشا.